السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في قناة ام عبد الرقيب. غادي نشارك معكم هاد السمن، الطريقة ديال السمن ديال دكاله كيفاش كيجي. بسم الله. بسم الله. دابا غنغسلو بالماء، نغسلو بالماء هو الاول تيحيد منه داك اللبن وداك الشيء، عاد نعاود ندير ليه، نغسلو دابا بالماء والملح. كيجي تبارك الله، ما نعاودش لكم كيفاش كيجي. بسم الله تبارك الله ما شاء الله. زبدة بلديه تبارك الله كيجي بها السمن. هو عندي هنايا دابا دايرة شي عام هذا باش دايرة هاد السمن هذا تبارك الله زوين. غادي يدوز ليا دابا رمضان، وهاد الاخر غادي نديرو تا هو باش ندوز به ان شاء الله من ورا رمضان. ندير دابا الماء، ندير ليه بحال هكايا. بحال هكا مزيان، معكم مزيان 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 بالماء. نغسلو بالماء، عاد نغسلو بالماء والملح. غنوريكم الطريقة ديالو كيفاش غيجي. كنبقى نغسل فيه بحال هكا. كيتبات مزيان حتى كيتجمع. تحيد منه هاد الماء، هاد الحليب كله يتحيد منه. اللبن كيكون فيه اللبن. نبقى نغسل فيها بالماء شي جوج مرات ولا ثلاثة المرات ولا اربعة حتى كيحيد منها هاد الماء الابيض اللبن. دابا هاد الشيء الرقيق واخا هكا هو غيتجمع، كلشي غيتجمع، حيت جبتها من الثلاجة كانت غير في الثلاجة لتحت، باقا شوية باردة والماء حتى هو بارد وصافي. ها هي غادي تجمع. دابا انا نغسل هاد الشيء، نغسلها مزيان من الحليب ومن اللبن، ونعاود نرجع معكم نكمل معكم الفيديو. نغسلها جوج مرات دابا ولا ثلاثة، ونعاود نوريكم الطريقة اشنو غندير ليها. دابا البنات باقا كنكمل فيها. غادي ندير دابا الملحة، غندير الملحة في الماء، باقا يلا غادي ندير ليها المرة الثالثة. دابا ندير دابا الملحة ونخلطها مع الماء. بسم الله. 3 المعالق ديال الماء على حساب السمن، ديال 3 المعالق ديال الملحة مع كنبقى ندير ليه هكا هاد الملحة حتى كتذوب. صافي كنكبو ثاني على السمن، نعاود نغسل بها ثاني السمن هذا المرة ثاني الثالثة. هذه المرة الثالثة غسلت جوج مرات، حيدت منها الحليب، وكيبقى واحد ما خاص يبقى فيه حتى شي حاجه، شي تفرتيت ديال السمن ولا هذا، خاص كلشي بحال هكا تبقى هكا ديري ليها، ديروا السمن هكا حتى كيحيد منه دوك الحبيبات اللي كيكونوا في السمن. دلكم مزيان مع الماء والملحه. هو الماء ديالو كله دابا بدا مبقاش فيه الحليب. وكيبقى عندك عاد تعرفي شنو كديري شنو كتاكلي، كيبقى عندك ديما. انا دابا كنت شي عام ونص دابا باش كنت مصايباه، وبقات عندي، يلاه بقات عندي دابا هاد القرعه. من بين ما كساليت هاد القرعه غادي ندير هذا حتى هو دغيا كيولي حار، دغيا كيولي تبارك الله زوين. كملوا الفيديو باش تشوفوا شنو غادي ندير فيه باش دغيا كيولي حار، تولي فيه ريحه السمن. صافي دابا هاد الماء تا هو نصفيه، ها هو مبقاش كيبان بيض بالحليب. صافي حيد منه داك اللبن، وهذا غنعاود ليه ثاني واحد الطريقه اخرى، وغادي نرقدو في ثاني في واحد، نرقدو في هاد الماء والملح شويه، ونعاود نرجع نكمل معاكم الفيديو. الزبده تبارك الله كيفاش ولات كتدلك حتى هي، كتولي بحال كتولي ملسه رطبه. شوف كيفاش كتولي. دابا دايره غير الماء والملح، الماء والملحه كنبقى نغسل فيه بحال هكا حتى هي الماء ولا صافي، مابقى فيه لا كيبقى فيه لا حليب لا والو، والزبده كتولي رطبه. ها انا خليتها في الماء، خليتها مرقده في الماء والملحه، وغندوز ثاني نرقدها في كديري ليها هكا في الماء والملحه بحال هكا باش تدخل ليها هذيك الماء والملحه. كدير لها بحال هذا الشكل هذا، وكتبقاي تلوحي عليها داك الماء والملحه بحال هكا، وتخليها مرقاده، تخليها مرقاده الليله كلها، تخليها مرقاده حتى الصباح، وتحيديها ولا ترقديها في الصباح في العشيه تحيديها. دابا غادي ندير الزعتر اللي تابخاه حتى هو، لا تابخاه وبرد، تابخاه في الليل، كنتبخو في الليل عاد الصباح ندير، غادي نصفيه وغادي ندير هاد الزعتر هذا دغيا كيولي به حار. عاودش لكم هاد السمن كيفاش كيجي زوين. صافي كنرقدو ثاني في هاد الماء ديال الزعتر بحال هكا كما درت ليه قبيله، نرقدو فيه ونخليه. هذا الماء الزعتر فيه الملحه، حتى هو فيه الملحه، وكنتبخو في الليل ونخليه حتى كيبرد، ما ديروش سخون. كنخليو فيه حتى هو واحد 4 سوايع ولا 5، ولا بحال دابا الا درتيه في الصباح حتى العشية وحيديه في الزعتر. الزعتر فيه الملح. فانا خليته فيه شوية. نحيد هذا الماء هذا. كنبقى نحيد منه هذاك الماء بحال هكا، حيت كيبقى فيه الماء ولا داك الماء ديال الزعتر هذا كنبقى نعصرو منه. ودابا شنو غنزيد فيه باش غادي يولي ليا حار هاد السمن، تولي فيه البنه ديال السمن. فعلى 15 يوم كتولي فيه البنه ديال السمن. غنزيد دابا واحد من هاد السمن هذا اللي حار، هذا عندو شي عام ونص تبارك الله شو كيدير ما شاء الله. غنزيد دابا في هذا نزيد واحد جوج مغارف هكا ديال السمن. هذا حار، هذا حار، هذا حار تبارك الله. غنزيدو دابا صافي، وغادي نعمرو في بلاصتو. نخلطو مزيان ديك السمينه، نخلطها مزيان مع الزبدة. عرفتي طالعه منو الريحة دابا، طالعه منو الريحة فن تبارك الله. ندخل ديك السمينه مزيان في ديك الزبدة. ولا عندكم دابا قرعه ديال الدجاج، لا عندكم، انا عندي هذه ديال، كندير في قرعه ديال الدجاج بحال هكا، مع دابا هو كثير شوية، ندير في واحد السوبيرات ديال بلاستيك حتى هو كيجي فيها زوين. المهم غديريه ديريه وتزمتيه مزيان باش ما دابا غتخلط داك السمن مع هذا، والله حتى ولات فيه الريحة ديال السمن. 15 يوم هذا كتبداي تستعمليه هكاك في الدجاج، مريقه خفيفة وداك الشيء مع الدجاج ومع هذا 15 يوم. اما الا درتي ليه شهر تبارك الله راه كيولي خاص السمن يكون حار، اللي ديريه فيه خاص السمن يكون حار. ايوا دابا غادي ندوز نصاوبو معاكم في هاد، نديرو في هاد البلاستيكات هادو، السطيلات هادو. السمن كتشدي كديريه هكا، ما كتخليش شي فرق، خاصو يعمرو هكا. تهبطي السمن، دوكي ديك السطيله، دوكيها مزيان، سطيله ولا قرعه ولا. ما كيبقاش فيه الماء كتحيديه منه، الماء كيحيد منه. دابا غندير ليه السلوفان ليه على الفم ديال هذيك السطيله، غندير ليها السلوفان وغادي نسدها صافي. وتحطيه فشي بلاصة ما مخبيه، ما يبقاش حدا سخونيه ولا شي حاجة، يتحط في البلاكار لداخل ولا هذا. وصافي ها السمن واجد معانا. صافي غندير ليه هاد السلوفان هذا على الفم ديالو بحال هكا، خاصو ما يدخلش ليه البرد بحال هكا. نعاود ندور عليها بحال هكا صافي. وكنسد، وهاد الطريقة ديال السمن وبالصحه والراحة. صافي ديريه في بلاكار هكا، تخليه واحد الشهر الا كان عندك شوية سمن ولا هذا، واحد الشهر كتبداي تستعملي فيه، كيجي ما نعاودش لكم رائع رائع وبالصحه والراحة. ودعموني باش نبقى ديما ندير لكم بحال هكا الجديد، ندير لكم فيديوهات زوينين. بصحتكم وراحتكم.